جبت لكم خلطه سحريه، انا نعيط لها magique، على عندها بزاف فوائد. في عوض تروحي تشريها من برا 400 500 ولا 300، 150، وانتي شريتي شوية مكونات ودرتيها بيدك وتعرفي وش فيها. وعندها بزاف فوائد: l'anémie، العسر الهضم، l'énergie، الطاقه، فتح الشهيه، اللي عنده الباك ولا ال BEM ننصحوا بها، فقر الدم، اي واحد يقدر ياكلها، للحوامل، تفتح الشهيه، تعطيك الطاقه. دوك تشوفوا المكونات تعرفوا فوائد تاعهم. عندنا التين مجفف، الكرموس، الجوز، الزبيب، وعنب، هذا العينة اللي هي برقوق المجفف. نفوروهم مليح، كي يتفوروا قباله هما سخونين نرحوهم ونزيدوا لهم المكون الاساسي هو دبس التمر الرب. تعرفوا فوائد تاعو، محلى طبيعي، هو سكر طبيعي. نديرو دبس التمر ونرحوهم حتى يولي عندنا هذا القوام، ومن بعد نزيدو سمسم محمص، هو الجلجلانيه محمصه، ونخلطوها. تقدروا تزيدوا معها حلوة الترك وتاكلوها اي وقت، صباح وعشيه. ننصح بها كامل الناس يقدروا ياكلوها. ما تنساوش j'aime و abonner.